تكملة بقى ان احنا نعمل حبة دايت، يلا بينا اقول لكم على طريقة حلوة قوي قوي للقرنبيط، خفيفة جدا وسهلة في العمايل. يلا بينا على الطريقة والمقادير. اول حاجة هنجيب قرنبيطة حجمها وسط ونقطعها ظهر كده زي ما انتوا شايفين، وبعد كده اروح سلقاها في مية بكمون واسيب القرنبيط يتسلق. هنختبره عموما بالسكينة، اول ما تخترقها السكينة تبقى كده تمام. نعمل بقى التتبيلة بتاعة الصينية نفسها. هحط 4 معالق كبار دقيق و3 بيضات ومعلقة كمون صغيرة مليانة وحبة ملح وفلفل، وممكن تزودوا حبة شطة، و4 فصوص توم مهروسين كويس، ومعلقتين كبار زيت. هنقلب كل المكونات دي مع بعض لغاية ما الدقيق يدوب تماما، وبعد كده ابدا اقطع القرنبيط اللي انا سلقته بالشكل ده. شايفين هو مستوي ازاي وحلو؟ وبعد كده اروح ضايفه بقى كميه القرنبيط اللي عملتها مع الخلطه دي، نقلبها كلها لغايه اما القطع كلها يبقى ايه عليها كفر من الخليط بتاعنا. وبعد كده ادخلها في فرن سخن، اهم حاجه الفرن يكون سخن على درجه حراره 180 لمده ساعه. ممكن يبقى اقل من كده على حسب شده النار في الفرن، واهم حاجه ونبقى مركزين فيها ان وشها يحمر. اول ما الوش يحمر ومن تحت كمان تستوي والجوانب وكله يحمر كده هيبقى ضن واستوت. وبرده الاحتياطي تدخلوا فيها خل، لو الخله طلعت ناشفه يبقى هي كده استوت والبيض استوى وكله تمام. وبس بقى، بصوا هي طالعه عامله زي الكيكه ازاي، شكلها حلو جدا ومشهي، وهي خفيفه قوي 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 على المعده، مش محتاجه مجهود كتير، وبتدفي جدا جدا في الشتاء اللي احنا فيه ده. متنسوش بقى تقولي ايه رايكم فيها لما تجربوها، وتعملوا لنا سبسكرايب، وبالهنا والشفا.